اللي شعرته في هذا الوقت، شعرت بانه جسمي نار، درجة حرارتي عالية، الدم بده يطلع من جسمي، ضغط جامد على جسمي، ضربات قلبي سريعة، الغدد اللي هنا منفوخة، طنين جامد في الأذن، عيني مش قادر أفتحهن، تمي جاف جدا، يعني الفم عندي جاف جدا. اللي كان أصعب من هذا اللي هو الرئتين. فيعني كان الوضع الله يعني يا رب ما يقضي لحدا يعني. فشعرت كأنه يعني كأنه مسمار بدخل من هان، من هنا بالضبط، بيطلع من هان، ومن هان بيطلع من ورا. بس أول ما نزلت عند الإسعاف بطلع زي هيك، وإلا يعني أنا لقيت مجهزين لي صندوق اللي بدك تنحط فيه. بدك الصحيح، كانت عندي حالة، يعني حالة موت. انت قاعد تطلع، يعني هذا انا كنت بشوفه في الفيديوهات قبل هيك، وكان مسبب لنا احنا كلنا رعب، انه انت لما بتشوف واحد في صندوق انه وين انتوا، شو بتسووا يعني، انتوا خلص هذا ميت. يعني انا من اول ما خشيت الحجر الطبي سلموني الميزان، هذا الميزان الحراري، فكان معي من بداية الإصابة إلى اليوم. ما بعد ما وصلت الغرفة اللي كان فيها أصدقائي الباكستانيين محجوزين قبلي، وشعرت كأنه جبل وقع على كتافي، لدرجة إني صرت أمشي زي هيك، يعني رقبتي ملزقها في جسمي، مش قادر يعني، مش قادر حتى أقف، يعني أقف أحس العمود الفقري بتاعي طالع من راسي. أنا ما بدي أخوف حدا، لكن الأعراض مش سهلة، ومش إنه كل واحد فلوج بده يقول لك والله أنا معي كورونا فيروس، لا. إنه أعراض الفلونزا مختلفة كليا عن أعراض اللي هو كورونا فيروس. الفلونزا من بدايتها بيكون في عندك رشح، بيكون في عندك اللي هو الكريب، احنا الرشح او الكريب، بيكون في عندك سيلان بالانف، بيكون في عندك قحه بسيطه. يعني جسمك في اعياء عام، انت فهمتني كيف؟ من اول يوم هي تستمر معك، اول يوم، ثاني يوم، ثالث يوم، هذه المده اللي بسموها المده النشطه للبرد. بعد هيك بيبدا الامر يروح. لكن الفيروس، كورونا فيروس، لا، كورونا فيروس تدخل بجسمك من اول يوم لغايه شهر وانت مش عارف انه معك كورونا فيروس، تظهر معك مره واحده، فجاه واحده، اما مش متسلسله زي ما بيحكوا. ما في، يعني انا زملائي الباكستانيين ظهر معهم مره واحده، زملائي يعني عندي زميل روسي ظهر معه مره واحده، زيي مره واحده بيقطع، بكون هو بجسمك مثلا له اسبوع او اسبوعين، وفجاه بتظهر مره واحده الاعراض لما بتظهر بكل قوتها، مش يعني مش خفيفه، يعني زي ما احنا الناس بتفكر، لا مش خفيفه. لما اكتشفوا انه صديقي مصاب، تمام، اول حاجه قام فيها طب الامن الوقائي بحجرنا، باخذنا على الحجر الاحترازي. هسه الحجر الاحترازي 14 يوم. في هذا الوقت الامن الصيني او الميديكال ستاف، الطواقم الطبيه الصينيه، في برنامج اسمه الويشات مثل الواتساب، عملوا اضافه الي ولاصدقائي للحاله تبعتنا، للحاله اللي احنا كنا مصابين فيها. اول شيء قاموا فيه بسؤالنا: انت مع مين تحدثت؟ في مين اتصلت؟ وين رحت؟ وين جيت؟ شو السياره اللي ركبتها؟ شو السوبر ماركت اللي رحت عليه؟ الفندق اللي كنت فيه؟ الاسئله العامه، تمام؟ لانه هدول الناس لازم يتم حجرهم زيك، لانه انت مصاب ممكن تنقل هذه الاصابه. هو مش مرعب، انا ما زلت فكر هو مش مرعب للشباب وللناس، حتى
للرجال الكبار في السن إذا كانت مناعته قوية. بيعتمد كليا هذا على التغذية. وأنا بكرر لأبناء أمتي العربية بأنه مش مقلق إذا أنت حاليا بتقوم في سبل وقائية معينة، منها التغذية الحقيقية، التغذية السليمة، تقوية جهازك المناعي. الرياضة مش الرياضة أنك أنت يعني تروح على الجيم، لأنه في ناس يعني بتفكر بأنه الرياضة أنه أنت مريض بتمارس رياضة أنه أنت بتشيل حديد. لا، رياضة تعمل على تنشيط الدورة الدموية، حتى لو كانت اليوغا، يعني أشياء بسيطة أنك أنت تمارسها تجدد النشاط، تجدد اللي هو الدورة الدموية.